السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملات بخير. فيديو ديال اليوم ان شاء الله بديتو معكم من صباحو. هنا كنت شهيت الحرشه، صافي صاوبتها بالزربه ديال البنات، كنبيت فيها ديال البلبوله، وكنبيت البلبوله بالليل فازقه، المهم ديال البلبوله وهذه السميده ودقيق ديال الزرع. من بعد فقت لينا الكتكوته الصغيره، عطينا وقتها، جلسنا معاها شويه. ضروري الوليدات الصغار كيفيقوا هما الاولى وكينعسوا هما الاخرين. انا بنتي بعدا بحال هكاك، وكتفيق لك في الوجبات، حطيتي الفطور كتفيق، حطيتي الغدا كتفيق، حطيتي العشاء كتفيق. مهم دائما كتفيق مع كل وجبه، خاصها ضروري تكون حاضره. من بعد ما قبل ما نجمع غادي نعجن الخبز ديالي، نطيب الغدا وعاد دز هنا باش ننظف. انا اول حاجه كتعجبني نبداها في الجميع هي الغرفه ديال النوم. حيت الا مشيت دخلت لبلاصه اخرى ما غاديش نعاود نرجع ليها. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم، وانا يلا خملتها بعدا دابا تقريبا واحد 3 ايام هكاك، كنحاول نحيد عليا شويه ديال التخمال دابا، لان الا مشات هكا جا رمضان ما نكذبش عليكم ما كنقدرش نخمل. ورمضان يلا كيقد داك الوقت، خصوصا انا في رمضان ان شاء الله يعني غادي نرجع للخدمه. فيلا تيقد داك الوقت ما يقدنيش نهائيا انني نخمم. هذه حاجه، ويلا كيقد داك الوقت ما بين الجميع ديال الدار، ما بين الخدمه، ما بين قراءه القران والصلاه، وراكم عارفين. اللهم كنحاول نسبق شي حاجه هكا قبل. هنا البنات كنوريكم البيرو، هذا هو اللي كان عندي في البيت ديال البنات قبل ما نفرشوا، ولكن من بعد ما فرشنا البيت ودرنا لهم بيرو صغير قدهم، فهذا دخلنا هنايا مادام عندي هنا ليسباس كبير فجا مزيان. صافي خليناه هنا، وفي نفس الوقت ملي كنبغيو نخدموا فيه راه كنلقاو حدانا. هنا دزت لهذا الركن هذا ديالي ديال القهوه، غادي ننظفو. هنا فوق البلاكار دايره الزاج كيجي ساهل في التنظيف، حتى الا تقلبات عليه القهوه ولا تقاس لك بشي حاجه كتنظفيه غير بالماء ديال الزاج ولا بالخل، وها هو هكا نقي معاك. صافي هنا دايره ركن القهوه، في نفس الوقت دايره هادشي ديال هكا اللي كنبخر بهم. هذه اللي وريتكم، هذه مبخره اللي كديري فيها هذا الزيوت، الزيوت العطريه مع الماء وهكا كيعطي رويحه زوينه للدار. هنايا دايره داك المبخره ديال العود. دايره هذيك الطويله اللي غادي تشوفها دابا ديال الند. كتجيني ساهله، حليها حطي الند وسديها احسن ما كتبقاي تقلبي فين تحطي الند. دايره هاد الصنيديقه هذه اللي جامعه فيها حتى هي داك الجمر ديال اللي كان ديال البخور اللي كيشعل دغيا. صافي، وهاد البلاصه هذه دايرها ركن ديال القهوه، كنحط فيها دوك المسائل اللي انا غادي نحتاجهم هكا في القهوه ديالي.
هنا كنوريكم الخبيز ديالي من بعد ما طاب. هذا البنات خبيز ديال الزرع والفينو بالزرارع. حاولوا انكم تبقاو ديروا في الخبيز ديالكم الزرارع، ولو ما ديروهمش هكا من الفوق، ديروهم من الداخل. ديروا الشوفان، هذه الزريعه الخضراء، الزريعه ديك العاديه، المهم الزريعه البيضاء والزريعه العاديه، الزنجلان، حبه حلاوه، النافع، السانوج، المهم الخشخاش، المهم هادشي كله ديروه في الخبيز ديالكم تيجي لذيذ وفي نفس الوقت صحي. هنا تا بديت كنتغدى عاد تفكرت نصور معكم الطاجين. هنا غندير معكم واحد البلبوله اللي كتجي صحيه بزاف ولذيذه ما تشبعوش منها. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم على هذه البلبوله هي انها كدير الحليب للمرضعات، وفي نفس الوقت الا كان فيكم هكا رواح ولا شي حاجه دغيا دغيا كتعالج. بالنسبه للمكونات غادي نديروا البلبوله مع الماء، غادي نزيد عليها هكا المليحه، البزار، الكمون وسكينجبير. وبالنسبه للزرارع، بالنسبه للمكونات غادي ندير فيها البلبوله القياس اللي غادي يقدكم، مع المليحه، البزار، شويه سكينجبير وشويه ديال الكمون. غنديروا فيها فليو ايضا غنحكوه حكا، والملحه ضروري. المهم فليو، وغادي نديروا فيها الزعتر، وغندير فيها بالنسبه للزرارع غندير فيها الزنجلان والنافع وحبه حلاوه صافي. وغادي نخليوها حتى طيب مزيان على خاطرها، وغادي نقدموها بالطريقه اللي غنوريكم. شنو هو مامي؟ انا بنتي هنا راه محيحه. المهم كنحطها البنات، وضروري كندير فيها زويته بلديه كتعجبني بهذه الطريقه. كنخوي فيها الزويته بلديه مزيان، وكندير فيها من الفوق هكا الكمون. عرفتوا يا البنات كي كتجي لذيذه بزاف، وحاجه اللي قلت لكم راه كدير الحليب وكتعالج الا كان فيكم الرواح ولا شي حاجه. كنقول لكم دمتم في رعايه الرحمن، نشوفكم فيديو جاي بسلامه.